عليكم السلام. أهلا بكم أحبتي في هذه الحلقة 191 من برنامجنا لحظات قرآنية، ونتندر فيها على هذا الحديث الذي يقول رب أشعث أغبر مدفوع بالأبواب لو أقسم على الله لأبره. نتندر عليه في 4 حلقات. يعني أنا من 50 عاما تقريبا كان الحديث ده مقرر علينا. رب أشعث أغبر مدفوع بالأبواب لو أقسم على الله لأبره. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبنا الله. فالشيخ اللي كان في حصة الحديث بيشرح لنا في الحديث ده، فأنا قلت له يعني هو لازم يكون معفن، يعني عشان خاطر ربنا لو أقسم على ربنا يبره ويستجيب له. الله، يعني لو كان نظيف ووسيم ومهندم وكده، ربنا سبحانه وتعالى يلتفت ايه؟ لازم يكون معفن وقذر يعني. فالناس ضحكت ساعتها الطلبة، ويعني الراجل فوتها لي. آه ده هو طبعا قال لي ده حديث صحيح، وبعد كده عرفت ان هو رواه ابو هريرة في صحيح مسلم. طبعا لم يذكره موطأ مالك اللي قبل كده، ولم يذكره الشافعي في الأم إلى آخره، ولم يذكره أبو هريرة، قصدي البخاري. الشيخ مسلم هو اللي رواه. رب أشعث أغبر مدفوع بالأبواب، يعني مطرود، لكن لو أقسم على الله لا أبر. أول حاجة أو أول ملمح في هذا يعني نتعرضه في هذه الحلقة حكاية رب أشعث أغبر مدفوع بالأبواب. إيه تحليل ده؟ خلي بالكم، الأحاديث باعتبار إن هي دين أرضي، فهي نابعة من أحوال المجتمع ونابعة من الهوى. يعني في فقهاء تابعين للسلطة، والسلطة مهيمنة وتكره الناس في الدين، فبتلاقي يعملوا له أحاديث بقى حد الردة، يعملوا له أحاديث بقى اللي يخرج على السلطان بيقتل، وخرج على الجماعة يقتل إلى آخره. واسمعوا واطيعوا لو ولي عليكم عبد حبشي كأن رأسه زبيبة. مش عارف زبيبة دي يعني. المهم، في ناس ثوار يروح من حديث تاني بقى يقول لك يعني من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. طب والسلطة مش مهم؟ ده بيعبر عن هواه. في ناس بقى غلابة يبصوا يلاقوا الفقهاء السلطة بيروحوا وتنفتح لهم الأبواب ويتعامل لهم تعظيم سلام وبيمشوا في مواكب السلطان، لكن هو لو راح هناك ينطرد. فيروح ساكع الحديث ده اللي يقول لك ايه؟ رب أشعث أغبر، لأن هو طبعا كلهم شكلهم معفن، أشعث وأغبر، مدفوع عن الأبواب. مدفوع بالأبواب يعني لما يجي يقرب من باب السلطان أو حتى باب الإيه يطردوه، امشي هذا معفن أنت. فهم بقى عشان خاطر يرادوا نفسهم، فقال لك يعني رب أشعث أغبر مدفوع بالأبواب لو أقسم على الله لأبر. يعني معناها إذا كنتوا لكم الدنيا ولكم المواكب ولكم القصور ولكم الأزياء الجميلة الدية الفخمة والبآكل الفخمة والعبيد والجواري، إحنا لنا الآخرة. ويكفينا إن بقى الواحد مننا إذا قال يا ربي اعمل كذا فربنا هيستجيب له. فده حديث يعبر عن الفقراء من صانعي الأحاديث، ويعبر برضو عن شكواهم من الاحتقار الذي يلقونه من عصرهم، وخاصة بالناس الكبار الملأ اللي موجود. ويعبر بقى عن ان هم كانوا اذا اقتربوا من قصور السلاطين او قصور الولاة يعني يدفعون عنها الى اخره. اذا هو حديث صادق في التعبير عن واضعيه وصانعيه. لو هو قال والله يعني ان فلان قال الكلام ده مش نسبه له النبي، يبقى تبقى مشكلة كبيرة برضه. لان هو انت ازاي تتكلم مع ربنا وتقول ان هو الفلان الصايع ده اللي مش لاقي يلبس كويس
لو أقسم على الله لأبره. لكن هو المهم أن هذا الحديث يعبر عن حالة واضعه. وكل الأديان الأرضية يعني فيها اختلاف فيما بينها، لأنها قائمة على الهوى، وكل واحد يعني يؤسس حديثا يعبر عن حاله وعن نفسيته. الجماعة الغلابة دول عندهم أحلام يقظة، فعملوا من ضمنها الحديث ده اللي هو رب أشعث أغبر مدفوع بالأبواب لو أقسم على الله لأبر. أهلا بكم أحبتي في موقعنا أهل القرآن، وفي قناتنا أهل القرآن، وفي هذا البرنامج لحظات قرآنية. لا تنسوا المشاركة في القناة، وأن تقوموا بعمل شير ولايك، وأن تدخلوا إلى موقع أهل القرآن فيه الكثير مما تسألون عنه. وعليكم السلام.